من ساعات فقدت مصر واحد من أهم وأعظم فنانيها، وحصلت حالة كبيرة من الحزن والصدمة على مواقع التواصل الاجتماعي بعد فقدانه. رحل عن الوسط الفني الفنان مصطفى درويش صاحب ال 43 سنة، وسط حالة من الذهول لكل اللي عرف الخبر، والكل مش مصدق إن ده فعلا حصل. أعلن هاني درويش أخو الفنان الراحل على حسابه على موقع فيسبوك، أعلن عن خبر وفاة أخوه وكتب وقال: البقاء لله، توفى إلى رحمة الله تعالى شقيقي مصطفى درويش. تشييع الجنازة عقب صلاة العصر من مسجد الحصري بأكتوبر، العزاء بإذن الله تعالى باكر عقب صلاة المغرب بمسجد الشرطة بالخمائل بالشيخ زايد. أما عن سبب وفاة الفنان مصطفى درويش، فكشفت الفنانة نهال عنبر عضو مجلس إدارة نقابة المهن التمثيلية عن سبب الوفاة، وقالت إن مصطفى درويش توفى بسبب توقف عضلة القلب بشكل مفاجئ. كمان صرح جمال العدل إن مصطفى درويش توفى بسبب سكتة قلبية، وأكد مصدر من المستشفى اللي كان فيها مصطفى درويش إن السبب الرئيسي للوفاة هو توقف عضلة القلب. آخر حاجة نشرها الفنان مصطفى درويش قبل وفاته كان بوست على صفحته الرسمية على فيسبوك، وكان بيهزر فيه على تقديم الساعة، وقال: هو أنا كنت بلحق أنام وهي الساعة 12 لما تزودوها ساعة كمان؟ وبمجرد ما انتشر الخبر وكل الفنانين والمقربين من مصطفى مش مصدقين، والكل حزين على رحيل قيمة فنية كبيرة زيه، كتب محمد هنيدي على صفحته الرسمية: البقاء لله، ربنا يرحمه ويصبر أهله يا رب. ونشر محمد طاهر صانع المحتوى على صفحته الرسمية على فيسبوك: مصطفى درويش الله يرحمه كان أقرب صديق ليا في الوسط الفني، كان بيعاملني كأني أخوه الصغير، وبينصحني وبيخاف عليا وبيشجعني، وكنا بنتسحر مع بعض في رمضان اللي فات، وكان مستعجل عشان عنده تصوير، ووعدني إننا هنعوض أول ما رمضان يخلص، لكن إرادة ربنا كانت أسبق. ربنا يرحمك يا مصطفى، وأتمنى لك كامل المغفرة، ربنا يرحمك يا صاحبي. ونشر محمد الدرويش بوست حزنا على وفاة صديقه، وكتب فيه: توفى إلى رحمة الله تعالى حبيبي وصديقي وعشرة عمري الفنان مصطفى درويش، إنا لله وإنا إليه راجعون. الفتحة والدعاء لي بالرحمة. أما عن بساط الحب والحزن على رحيل مصطفى درويش فكانت كتيرة جدا. كتبت رانيا يحيى: أنا عمالة أحاول أتصل بيه وما كنتش مصدقة الخبر غير لما أخوه كتب الله يرحمك يا مصطفى. وكتب محمد الجرحي: أنا اتصدمت حرفيا، من أرجل الشخصيات اللي كنت أعرفها فعلا، كان راجل بمعنى الكلمة. وكتب المذيع محمد الشاذلي: الفنان مصطفى درويش في ذمة الله، دعوتكم بالرحمة. وكتبت مروة عمر شتلة: هو الفنان مصطفى درويش توفى فعلا ولا في غلط في الموضوع؟ ده توفى فعلا، ربنا يرحمه ويغفر له. أما عن آخر مشاركة فنية لمصطفى درويش، مصطفى درويش حقق نجاح كبير في السباق الرمضاني من خلال مشاركته في مسلسل سر الباتع. مصطفى درويش من مواليد 11 يناير 1980، شارك في أعمال درامية وسينمائية، وبدأت مسيرته الفنية مع المخرج خالد يوسف في 2011 من فيلم كف القمر. وكان اتكلم درويش عن قصة اختياره إنه كان بالصدفة لما كان موجود في تصوير الفيلم مع أصحابه، وتعرض عليه إنه يجسد دور ضابط شرطة في الفيلم، فوافق من باب إنه يجرب، وبعدها بقى يتعرض عليه أدوار من شركات الإنتاج. وعمل مصطفى درويش أكتر من 30 عمل درامي وسينمائي. رحم الله الفنان مصطفى درويش وأسكنه فسيح جناته.